جميعا يرضيهم هم تجاه الحدث اللي حصل من عتاب بيننا وبين بعض، ولكن ان شاء الله ما عاد بها زعل. لا ان شاء الله ما عاد بها زعل. طاح الحطب. طيب تحيه للجمهور، يستاهلون اعتذارا لهم على اللي بدر منكم. بناء على كلام فلاح يقولون زعلهم على موضوع الفرحه، ولكن ابشروا بالسعد والامور طيبه ان شاء الله. يجعل والدك في الجنه، الله يرفع قدرك عليك ويحييك. محمد الودعاني، ارحب واسهل فيك النوم والنوم جاني. انا مستمتع طال عمرك، هو ونقول الله يطول عمرك وبيض الله وجهه مع الكلام الطيب. ونشكر جمهورنا الغالي من امام الشاشات، وطلع على بالي بيت جميل جدا ارسل الجمهور الغالي، يقول وجهي من الطيب ما غيري تواكل، وشلون اجازي داعمي بالمواقيف، ارمي على كتفه كبار المشاكل ويرمي على كتفي كبار المعارف. يا سلام. وطلع على بالي شفت انا هذا الطيب، الله يبارك لابن جاحم، وانت تستاهله يا ابو عبد الله، الله يطول عمرك، صاحب المواقف المشرفه، كل ما جيناك في الهجوم